السلام عليكم خوتنا، ان شاء الله تكونوا لاباس، les amis، la famille، الحباب، الاصحاب، العديان، كلشي. كاين بزاف ناس تهضر في البلاد ولا partout في le monde هذا، يقول لك مثلا لما تروح عند القاوري يحرث عليك، راك فاهم، تعيش مثلا هنا زعما نقولوا في l'Europe، ولا هما في النظرة تاعهم صحاب البلاد انه كي تجي لهنا يحرث عليك القاوري، يحطك comme un esclave، راك فاهم، c'est l'esclavage. تسقسي مثلا هنايا اللي عايشين هنا في اوروبا، الحراقه ولا اللي بولاقيهم، ولا ما تلقاش هاد l'esclavage، راك فاهم، الا تلقى واحد ولا زوج يهضر يقول لك باللي كاين l'esclavage وكلشي، يعرف باللي هذاك ماهوش باغي الناس تجي لهنا لاوروبا، راك فاهم، ولا هو مذلول، un des deux، راك فاهم، هي حساد يا هو مذلول ويبغي l'esclavage. بصح نحكي لك مواطن عادي، راك فاهم، simple normal، انسان عنده مبادئ وجا من البلاد، ما جاش على جال كرشو ولا على جال لبسو ولا على جال، راك فاهم. Bon، نحكي لك انا l'expérience، par expérience، عشت quelques années في اليونان وخدمت فما بزاف، راك فاهم، خدمت الحمد لله يا ربي. شوف، يعيط لك في تليفون، يخسر عليك دراهم في تليفون، يقول لك غدوه نتلاقاو مثلا صباح، اذا ماكش خدام نروح نخدمو. OK، الصباح à 8 heures تقارع له، تستناه على طرف طريق، يجيب طونوبيل تاعو، هذا المعلم يجيب طونوبيل يرفدك، صباح خير صباح خير، تتمشاو شوية، تسيبو قهوة ولا يحبس لك في قهوة، تريح معاه، تشرب قهوة اللي تبغيها نتايا، اغلى قهوة، اغلى قهوة في القهوة تشربها نتايا، راك فاهم، ويشري لك paquet دخان كيما تبغي نتايا، اي ماركة حبيتها، راك فاهم. هذه صباح ربي، يشري لك كرواسون، يشري لك حليب. هذه مازال ما خدمتش، زعما مازال capable تروح ما توصل للبلاصه هذيك وتقول له انا ما نخدمش هذه، ما انا ما نقدر لهاش، ولا انا مانيش تاع هاد الصوالح، يعاود يرجع بالطوموبيل، ما نحكوش على هذيك، راك فاهم. هذه في ال début تروح تخدم معاه، تخدم مثلا من 8 ل10، 10:30، 2h30، تريح انت وياه، ديرو كوارا وقهوة، تريح هذيك un quart d'heure ولا une demi-heure، راك فاهم، انت وياه مجمعين، تحكي ليه يحكي لك، منا كرواسون قهوة وراك مجمع. تنوض تخدم نقولوا من 10، من 11 للوحدة، ساعتين، الوحدة تريح انت وياه تفطر. شوف، des fois يجيب معاه الماكلة من دارو، طيب مرتو، راك فاهم، في des bols plastique كبار، تاكل انت وياه، راك فاهم، وماكله ما شاء الله، زعما ماشي يجيب لك هذيك، يجيب لك فريت ولا يجيب لك ما باليش انا des conserves، ولا يجيب لك ماكله محترمه كيما ياكل هو في دارو، فاهم، les fromages واللحم ولازم هاد الصوالح، راك فاهم. تبع مليح، تفطر انت وياه، دير كوارا، تريح bien، 1:30، 1:45 ولا فاهم، 45 دقيقة تريح، تنوض تخدم انت وياه، راك تخدم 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 تخدم، 3:30، 3:30 تاع العشية، يقول لك c'est bon كملنا، بدات زعما اذا كاين matériel ولا دوزان هذاك، بدات تلايم فيه، تلايم matériel هذاك، تجمع matériel تاعك، تحطوه في طونوبيل وتركب انت وياه في السيارة هذيك وتروحوا للدار. في الطريق اي حاجة، اذا كنت تشرب شراب تشري بيرة ولا يشري لك هو بيرة، اذا ما كنت تشرب شراب تبغي كوكا ولا تقول له حب تشري كوكا يشري لك كوكا. L'essentiel تعيش سلطان في اليونان. انا على حسب ما عشته سلطان، ما يشوف ما يقلقك ما والو، يقلقك تشوف تضربه بالكف، تضربه بالكف وما يهضرش، وني شايفها، راك فاهم. Des fois انا يقلقني نزعف عليه، انا نزعف، هو كي هكا يتقلق هو، نقولوا ندير خدمة مقوده ولا ويتقلق ويبدا يضبح، نضبح عليه انا مثلا، غير انا مثلا نبدا هكا نتنرفا، c'est bon، يجبد هو بعيد ويقول لي يا ودي c'est bon، ça y est ça y est، يعني تخدم وكلشي. دقيقة راني نهضر، دقيقة راني نهضر، I'm talking later، yeah، okay، this is yours. You need this? No، I wash it and I give it to you. Okay, see you, my friend. No. وين كنا؟ قلت لك des fois انت تقلق، هو يطلب منك سماح حتى وانت غلط، فاهم؟ يطلب منك سماح ويقول لك c'est bon، ما كان والو منا، يحسن العون، يحسن العون، tout simplement يحسن العون. و des fois تخدم بعيد، تخدم بعيد انت وياه. Par exemple نقولوا انت تسكن نقولوا في بلاصه وتروحوا تخدموا على 40 كيلومتر ولا 50 كيلومتر، ولا كي تكونوا جايين في طريق تما تدوا الوقت، يحبس قبل الوقت، راك فاهم؟ باش يوصلك في الوقت للبلاصه هذيك، راك فاهمني؟ تسمى ماشي 8، ما تخدمش 8، تخدم moins. وكاين des fois وين يكون معلم الطريق، نتايا تسكن نقولوا من موراه، راك فاهم؟ هو يسكن هنايا وانت تسكن هنايا، تسمى الصباح يجي ليك يديك ومن بعد تروحوا تخدموا، ومن بعد كي تكونوا جايين تفوتوا على دارو، يحبس في دارو، تدخل انت وياه لدارو مع العشيه، راك فاهم؟ تريح انت ومرته وولادو وهو وكل شيء في طابله وحده، في طابله وحده، ومرته تبريباري لك عشاء، عشاء محترم كانك ضيف ماشي خدام، راك فاهم؟ وتجمعوا وتضحكوا وتحكوا منا ولا تلفزيون وحاجه ما تخصك، راك فاهم؟ حاجة هاد الناس اللي يقول لك l'esclavage وما l'esclavage، l'esclavage راه في البلاد. انا خدمت في، شوف، مانيش باغي نطيح، راني باغي هذا الفيديو يكون شويه نقي. شوف، خدمت في بزاف بلايص، في بزاف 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 بزاف. نحكي لك غير خدمة chantier، خدمت في chantier مره، راك فاهم؟ شوف، مخدم ال mineur، مخدم ال mineur، هذا ال entrepreneur مخدم ال mineur باش يحرث عليهم، باش يعطيهم 40,000 في النهار. وشي يبنوا في مؤسسة وطنية في CEM، كسموه مدرسة متوسطة، CEM، CEM سيدي بالعباس تاع سيدي عكاشة، ولاية شلف. تبع مليح. شوف، عاطين، شوف، الدولة عاطيته ال entrepreneur، مخدم les mineurs، وهذاك ال mineur مسكين جايين كاين réservoir تاع حديد فيه الماء اللي هذاك اللي يرونوا به الماء، اللي يرونوا به مثلا البيطون وصوالح. مازلنا احنا بدائيين، ما عندناش نقولوا l'installation تاع الماء وصوالح. تجيب في ال réservoir هذاك، ال réservoir نثقب، نثقب، خواوه، ومن بعد قال لك ندوه عند ال soudeur. au lieu اللي يجي ال soudeur فما يسودي، هما يدوه عند ال soudeur، فاهم؟ دراهم كاين صديقي، الدوله تخلص. جاو باش يرفدوه، ال réservoir يكون فارغ خفيف، راك شايف دوك تاع الحديد هذاك ال inox هذا. جاو يرفدوه، الخدامه الكبار الخشان قعدوا من تحت، وهذا مسكين هذا ال mineur هو وصاحبو طلعوا الفوق، طلعوا فوق الكاميون، وقالوا لهم دوك نمدوا لكم ال réservoir، انتم سحبوا برك، احنا نسحبوا وانتم ما عليكم غير تسحبوا معنا تطلعوه، راك شايف؟ دخلوا داخل الكاميون ومن بعد يبلعوا عليهم اللور. كي رفدوه بداو يجبدوا فيه، بداو يجلسوا فيه لداخل، راك فاهم؟ كيما ال chariot، يجلسوا يجلسوا فيه، يجلسوا فيه. كي ولات قريب c'est bon، قريب يدخل كاع هذاك ال réservoir، اللي كانوا من تحت، اللي كانوا برا من الكاميون، دمروا forcément. ال jeune هذاك دوك ما عندوش l'espace ما بين ال camion وال réservoir، راك فاهم؟ لازم يطلع، يطلع فوق هذاك الريدار ولا كيسموه، راك فاهم؟ كي طلع نسى يدو، نسى يدو، والله العظيم ربي راه شاهد، نسى يدو. كي نسى يدو فما ما بين الحديد تاع الكاميون، تاع الريموركا، la remorque هذيك وال réservoir، وهما جبدوا forcément. كي جبدوا forcément خبطوا ال réservoir مع الكاميون، قطع له زوج صباعتين، وانا شاهد فيها، فاهم؟ انا شاهد، ربي راه شاهد وانا شاهد. قطع له زوج صباعتين، راحوا له زوج. Mineur، mineur 16 ans، 16 ans et demi، يخدم تهمبير، يخدم تهمبير في بلادكم، راك فاهم؟ وقطعوا له زوج صباعتين. تعرف شو داروا له؟ وهذا على حساب، على ما اظنه، ان شاء الله ما نكونش غلط، هذا يتيم، تسمى ما عندوش نقولوا اللي ديفوندي عليه ولا فاهم. المهم داوها سبيطار، كاموفلاو، ما كان والو. جا l'entrepreneur منا طق طق، غدوه من ذاك صباح عيطولو l'entrepreneur، عطالو 2 ملايين في enveloppe. الطفل مسكين à l'âge de 16 ans، عمره ما شد 2 ملايين في يدو، ولا يضحك من عينيه، فرح فرح، فاهم؟ مليون صباع. صباح يسوى مليون، كون غير ما راحوا لي خمسة ولا يد هكا يعطيني 20 مليون، فاهم؟ شوف في واحد الثقافة كيفاش دايره، شوف واحد الثقافة كيفاش دايره، تعيوني من راسي. des fois نبغي هكا نقلع مخي ونقيس له دين. تقلقوا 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 تقلقوا. ما كاش l'esclavage في l'Europe يا عباد الله. في l'Europe كاين عيش كيما بغيت، تبغي تسرق تسرق، تبغي ما تخدمش ما تخدمش، تبغي مانيش عارف انا تخدم شوف على مقلاش، تخدم بالتقلاش تخدم بالتقلاش، ما كاش اللي يقول لك راك دير، راك فاهم؟ عيش حياتك كيما بغيت. هم هنا اوروبيين وما يخدموش، هم اوروبيين هنا وما يخدموش، وحنايا الجزائريين نجو هنا نخدمو ونخدمو الحلال، راك فاهم؟ ونخدموا الحلال، وبزاف ناس تخدم الحلال، وسقسي ويقولوا لك، فاهمني؟ زعما ما تبقاوش هكا des l'esclavage. مازال فيكم هكا فرنسا وثقافة فرنسا، ومازالت فرنسا في راه. نحو فرنسا خلاص، استقلال 70 سنة، راحت فرنسا وراح كلشي. بنوا مستقبلكم، عيشوا هكا حياة سعيدة، نحو هاد l'esclavage من راسكم هكا. ثم مازال هكا حاكمينكم واحد العباد يدخلوكم في راسكم ديك الثقافة تاع l'esclavage، ويدخلكم ثقافة عنصرية وجهوية ومانيش عارف. مازال دوك الصوالح ما كاش هادو خلاص. la technologie صديقي، شوف شحال فيه، شوف شحال فيه، شوف صغير غير صغير، راك فاهم؟ شوف بيه ال monde كامل، شوف بيه، شوف الناس واش تخدم، راك فاهمني؟ شوف بيه ال monde كامل. تحكي لي نتايا تقول لي منا و l'esclavage، يا واش بيك يا راجل؟ واش بيك؟ خمم بعيد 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 بعيد. راك تكبر وراك مش عارف انايا لازم تبني بلادك، لازم مش عارف دير دير دير. ما تعاندنيش انايا، الا انا محشيت لي ما تعاندنيش. فهمت ولا ما فهمتش خويا؟ انا على بالي وانت على بالك، وانا ظروفي وانت ظروفك، وانا نحكي لك واش عشت وانت يا ثاني راك عايش، وممكن الصوالح اللي عشتهم انا انت ما عشتهمش، وممكن الصوالح اللي راك عايشهم انت انا ما نرضاش نعيشهم، راك فاهم؟ فهمت ولا ما فهمتش؟ فهمت؟ فهمت؟ باش انا نروح la mairie نخرج نكوه لازمني العرف، وانت عندك المعارف تخرج النكوه بالمعرفة وتجيب النكوه في نص ساعه. انا ما عنديش المعرفة صديقي، راك فاهم؟ انا ما عنديش المعرفه، وكي نروح نخرج النكوه يتمسخروا بيا، وكنت نروح للسبيطار يتمسخروا بيا في السبيطار، parce que انا ما عنديش المعارف، راك فاهم؟ انا ماشي مقوده عليا، الحمد لله يا ربي، انا ماشي مقوده عليا. سقسي عليا يقولوا لك، لكن انا ما ندحيش tout simplement. محبابي يعرفوني وجماعتي يعرفوني، انا ما ندحيش، انا ما ندحيش. انا كاين ناس في la famille beaucoup beaucoup جايبه يدهم، ما ندحي لهمش صديقي، jusqu'à présent ما ندحي لهمش. normal، سلام سلام، فاميلا، صلة الرحم، خلاص، ما تعطيني ما نعطيك. هيا الى اللقاء والسلام عليكم خاوتنا. وديروا في بالكم باللي l'esclavage كاين غير في ال tiers-monde، العبودية غير في ال tiers-monde. روحوا شوفوا في المروك مثلا كيفاش يعاملوا الكحالش اللي يجوا عندهم، النيجيريين والماليين وكلشي، وروحوا شوفوا كذلك حنايا في بلادنا، غير في بيناتنا، ما نحكوش على لو كان يجوا عندنا les étrangers، حنا نحسبك باللي يديروهم des brochettes ياكلوهم، ما اما غير بيناتنا حنايا. وكاين هاد الصوالح، تلقى نتايا تسكن في ولاية وتروح تخدم في ولاية اخرى، يستغلوك لانه انت ماكش وليد ديك الولايه. ايوا الى اللقاء، وربي ان شاء الله يهدينا ويهديكم، وان شاء الله اذا فيه فايده هذا الفيديو ادوا منه العبره، واذا ما فيش فايده عادي، ignore-le وعادي، فاهم؟ تجاهلوا تجاهلوا، شغل ما صرا والو، عادي. رانا نبارطاجو ورانا نقصر قصرين وفيديو، الكاميرا باطل، كاميرا باطل، وفيسبوك باطل، فاهم؟ وانا ثاني ما كان والو، تسمى ما راح نقولوا هكا يخلصوني ولا انا مقصر وعادي. والسلام عليكم، هيا الى اللقاء، تهلاو في روحكم خاوتنا، والاجرون على الله واجركم على الله. هيا الى اللقاء.